النهاردة هشرح لكم برنامج سهل جدا وخفيف جدا من أفضل البرامج اللي ممكن إنك تصور شاشة، تصور ألعاب وصوتك كمان بيطلع فيها. يعني مش محتاج إنك تعمل برنامج تاني عشان تسجل، أو مش محتاج مايك، يا دوبك تمسك موبايلك كده وتتكلم. طبعا برنامج اسمه سكرين ريكورد اللي هو ده زي ما حضراتكم شايفين. البرنامج ده لما تفتحه بيجيب لك حاجة مصغرة كده، هوريها لحضراتكم دلوقتي، زي اللي هنا دي كده، زي دي كده. فدي انت بتتك عليها تعمل تسجيل، ولو ممكن زي ما حضراتكم شايفين كده، مثلا لعبة زي كونكر دي، حاجة زي دي كده. هبديكوا سبيل المثال، يعني بعض البرامج بتفصل لما الألعاب تخش عليها أو كده، أو متظهرش الصوت. لأ، ديت بتسجل الفيديوهات وبتسجل البرامج والألعاب الأونلاين وبتسجل كل حاجة زي ما حضراتكم شايفين كده. التطبيق ده ممتاز جدا، يعني ممكن الناس اللي هم بتوع اليوتيوب اللي لما بيعوزوا مثلا يرفعوا فيلم، أغنية، ماتش كورة، أهداف، حقوق طبع والنشر، لأ دومت ممكن يشغلوا البرنامج دوت ويسجلوا بالموبايل عادي، ومش هيبقى فيه حقوق طبع ولا نشر ولا أي حاجة زي ما حضراتكم شايفين. طبعا عشان النت مش مشغل الإنترنت وكده، تمام الدنيا عندي. طبعا زي ما قلت لحضراتكم البرنامج ده ممتاز جدا، التطبيق ده ممتاز، ويا رب يكون عجبكم، وهتلاقوه في متجر بلاي. وبس يا ريت الناس تركز على شكله، اسمه سكرين ريكورد، وهحاول اسيب لكم اللينك بتاعه تحت في الوصف. وشكرا.